يا ستار، ها ايش بيك عمو؟ عمو المرحوم جالي بالحلم يقول سلمي على اهلي. الف رحمة على روحك، ايش قد مشتاقين له، الله يسلمك. يقول ليش ما تسوين اهلي؟ سوي ثواب رمضان. اي والله صدق ما مسوي له ثواب. طول اليوم جمعة. يقول مشتهي سمك. سودة علي مشتهي سمك. عمو قال اول وحدة فطر بيها انتي. متأكدة قال لك اول وحدة فطر بيها انتي؟ عمو متأكدة. يلا سهلة عمو. بس يريدها شوي. سهلة سهلة يدلل يروحوا اسرع اجيب وجهي. عمو قال تمر ولبن. عمو ترى هو المرحوم انا دربي ما يشرب لبن، ما يضوج من اللبن. هاي سوالفك عمو. لا عمو انا متأكدة اشتهى تمر ولبن. سهلة سهلة، هم نجيب له، هم نجيب له. هم نجيب له، سهلة سهلة عمو. عمو قال بقلاوة. عمو ترى المرحوم وايد شرط، يقول لي له باعي لا يسوي لك ثواب ولا يعرفونك ولا لو يطلبني ما اجي. لا تجيني، يلا دروحي دروحي. احنا نسوي له بدالك. يلا دروحي سوي له.